تخيلوا جيشا كاملا يخرج من مدينة عظيمة محملا بالأسلحة والمؤن متجها إلى قلب الصحراء. عشرات الآلاف من الرجال ومعهم الجمال والخيول والعربات يسيرون في أرض لا تمنح العابرين إلا الرمل والحرارة والانتظار. يمضي الجيش أياما طويلة حتى يصل إلى واحة بعيدة، ثم يواصل طريقه نحو المجهول، وبعد ذلك تختفي أخباره تماما. لا رسالة تصل إلى الملك، لا جنديا يعود إلى موطنه، لا شاهد يروي تفاصيل النهاية، وكأن الصحراء أغلقت أبوابها فوق جيش بأكمله. هذه هي حكاية الجيش الذي أرسله الملك الفارسي كمبيز الثاني إلى الصحراء الغربية في مصر، وهي واحدة من أكثر الألغاز إثارة في تاريخ العالم القديم. يقول المؤرخ اليوناني هيرودوت إن قوة عسكرية قوامها نحو 50,000 رجل خرجت بأمر قمبيز واتجهت إلى الأمونيين في مهمة ترتبط بواحة ومعبد ديني في أقصى الغرب. ووفق الرواية التي نقلها هيرودوت، هبت على الجيش عاصفة رملية هائلة فدفنت الجنود تحت الرمال، ولم يظهر لهم أثر بعد ذلك. لكن هل يمكن لعاصفة واحدة أن تبتلع جيشا كاملا؟ وهل كانت الرمال هي العدو الحقيقي؟ أم أن القصة تخفي وراءها هزيمة عسكرية وتمردا محليا لم تروه المصادر القديمة بوضوح؟ في هذه الحلقة سنعود إلى أصل الحكاية، ونفصل بين ما رواه هيرودوت وما كشفته الأبحاث الأثرية، وما يزال مجرد فرضية تنتظر الدليل. قبل أن نصل إلى الصحراء، علينا أن نعرف كيف بدأت القصة، ولماذا كان قمبيز مستعدا لإرسال جيش إلى مكان يبدو على الخريطة أبعد من حدود المنطق العسكري. في القرن السادس قبل الميلاد، كانت الإمبراطورية الفارسية الأخمينية واحدة من أعظم القوى السياسية والعسكرية في العالم. وفي عام 525 قبل الميلاد تقريبا، تمكن قمبيز الثاني من السيطرة على مصر، فأصبحت البلاد جزءا من الإمبراطورية الفارسية. لكن احتلال مصر لم يكن نهاية الحرب، فمصر لم تكن أرضا عادية تضاف إلى ممتلكات إمبراطورية واسعة. كانت دولة ذات تاريخ طويل ومعابد قوية وطبقة كهنوتية مؤثرة وذاكرة ملكية لا تختفي بمجرد وصول جيش أجنبي. كان على قمبيز أن يحافظ على الطرق، وأن يراقب المدن، وأن يفرض سلطته على مراكز النفوذ، وأن يثبت أن الملك الفارسي قادر على حكم البلاد التي انتزعها بالسلاح. وفي طيبة، إحدى أهم مدن مصر القديمة، بدأت الاستعدادات لرحلة جديدة. لم يكن الجيش يجهز لمعركة قصيرة بالقرب من النيل، بل لمهمة طويلة في بيئة مختلفة تماما. كانت الصحراء الغربية تعني مسافات شاسعة بلا ماء، وطرقا لا تظهر إلا لمن يعرفها، وواحات متباعدة يمكن أن تكون مصدر نجاة أو فخا قاتلا. في المعسكر كان الجنود يفحصون الأقواس والرماح والدروع، تربط الجلود وتجهز السهام وتحمل المؤن على الجمال. أما الماء فلم يكن مجرد جزء من الإمدادات، بل كان أساس الرحلة كلها. كل قربة ماء تعني ساعات إضافية من الحياة، وكل جرة مكسورة قد تعني فقدان الطريق، وكل حيوان يحمل المؤن يمثل جزءا من قدرة الجيش على الاستمرار. كانت القافلة تستعد للسير غربا، بعيدا عن النيل وبعيدا عن المدن التي يمكن أن توفر الطعام والماء. وفي مكان ما من هذا الجيش ربما كان هناك أدلاء يعرفون الطريق، وكتبة يسجلون المؤن، وقادة يعتقدون أن الانضباط والتنظيم قادران على إخضاع الصحراء كما أخضعت المدن.
لكن الصحراء لا تهزم بسهولة. إنها لا تحتاج إلى جيش مقابل، يكفيها أن تؤخر القافلة، أو أن تخفي بئرا، أو أن تدفع الرياح بالرمال فوق العلامات التي تركها المسافرون. ومن بين كل الأهداف الممكنة، اتجهت الحملة نحو منطقة ارتبطت في الذاكرة القديمة بواحة الأمونيين ووحي آمون. كانت الواحات الغربية مراكز سكانية ودينية وتجارية، ولم تكن مجرد فراغ بين مصر وليبيا. أما واحة سيوة فستبقى في الروايات اللاحقة الوجهة الأشهر لهذه الحملة بسبب شهرتها الدينية وارتباطها بعبادة آمون. لكن تحديد الطريق الذي سلكه الجيش وتطابق المواقع التي ذكرها هيرودوت مع الواحات المعروفة اليوم ما زال موضع نقاش بين الباحثين. وهكذا غادر الجيش طيبة محملا بالسلاح والماء والآمال الإمبراطورية، ودخل المساحة التي لا تسامح في الخطأ. في البداية كان كل شيء يبدو تحت السيطرة. القافلة تتحرك، والرجال يسيرون، والرايات ترتفع فوق الرمال. لكن كل خطوة إلى الغرب كانت تعني ابتعادا أكبر عن النيل واقترابا من الاختبار الحقيقي. في الصحراء لا يقاس الطريق بالكيلومترات وحدها، يقاس بعدد القرب التي بقيت ممتلئة، وبقوة الحيوانات، وبقدرة الجنود على مواصلة السير بعد ساعات طويلة تحت الشمس. كانت القافلة تمتد لمسافة كبيرة. في المقدمة يسير الأدلاء، وخلفهم الجنود، ثم الجمال والخيول والعربات وحملة المؤن. وكلما ابتعد الجيش عن آخر مصدر معروف للماء، أصبحت العودة أكثر صعوبة. في الساعات الأولى من النهار قد يبدو الرمل هادئا، وقد تلمع الواحات البعيدة في الأفق كأنها قريبة. لكن الصحراء قادرة على خداع العين. ما يبدو شجرة قد يكون ظلا، وما يبدو ماء قد يكون سرابا، وما يبدو طريقا واضحا قد ينتهي عند كثيب لا يحمل أي علامة. ومع مرور الأيام بدأت المؤن تتناقص. كان الماء يوزع بحساب، والجنود يراقبون القرب قبل أن يراقبوا أسلحتهم. الجمال التي تحمل الأثقال بدأت تفقد قوتها، والخيول لم تعد تتحرك بالسرعة نفسها، والعربات صارت عبئا بدل أن تكون وسيلة مساعدة. كلما ارتفعت الشمس ارتفعت معها تكلفة كل خطوة. الشفاه تجف، والجلود تتشقق، والأنفاس تصبح أثقل، وحتى الصمت في الصحراء يتحول إلى ضغط مستمر على العقل. لم يكن الجيش يواجه عدوا يمكن رؤيته أو محاصرته. كان يواجه المسافة، يواجه العطش، يواجه سؤالا لا يتوقف عن العودة: كم تبقى حتى نصل؟ كان الجنود يتقدمون لأن التوقف قد يكون أخطر من السير، فالوقوف في مكان بلا ماء يعني انتظار الضعف، والعودة تعني قطع المسافة نفسها من جديد، لكن بمؤن أقل وحيوانات أكثر إنهاكا. ومن المحتمل أن تكون القافلة قد اعتمدت على محطات وواحات معروفة للأدلاء. يذكر هيرودوت أن الجيش وصل إلى واحة تبعد 7 أيام من طيبة عبر الصحراء الرملية، وهي محطة يسميها في روايته الواحة. لكن بعد تلك المحطة يصبح الطريق أكثر غموضا، فالمصدر القديم لا يقدم لنا سجلا عسكريا مفصلا، ولا يحدد بدقة مواقع التوقف، ولا يخبرنا كيف كانت القافلة تتعامل مع نقص الماء في كل يوم. ربما كانت هناك آبار لم تعد موجودة اليوم، وربما تغيرت مسارات الرمال، أو ضاعت العلامات التي كان الأدلاء يعتمدون عليها. وربما لم يكن الجيش يتحرك في طريق واحد، بل تفرقت مجموعاته بحثا عن الماء، فصار من الصعب على أفراده أن يجد بعضهم بعضا. في مثل هذه الظروف لا يحتاج الجيش إلى معركة كي ينهار، يكفي أن ينقطع الماء، أو أن تضيع القافلة عن المسار، أو أن تتأخر عاصفة عن موعدها لتغطي الطريق. ومع ذلك واصل الجيش تقدمه. كانت أمامه مهمة ملكية:
وخلفه إمبراطورية تنتظر النتيجة. وربما كان القادة يعتقدون أن التراجع سيفهم على أنه ضعف، بينما كان التقدم يبدو في كل لحظة الخيار الوحيد المتاح. ثم جاءت الريح. في البداية ربما لم تكن أكثر من تيار ساخن يعبر الرمال، ثم بدأت الحبيبات تتطاير حول الأقدام والجمال. ارتفعت الرايات بعنف، وتحول الأفق إلى لون أصفر قاتم. وبعد وقت قصير لم تعد القافلة ترى نهاية الطريق. بحسب رواية هيرودوت، كان الجيش في منتصف الطريق تقريبا بين الواحة وبلاد الأمونيين، وفي لحظة كان الجنود يتناولون طعامهم هبت ريح جنوبية قوية. لم تكن الريح عاصفة عابرة، حملت معها كميات هائلة من الرمال ودفعتها فوق الرجال والحيوانات والمعدات. اختفت العلامات وتداخلت الاتجاهات، ولم يعد الجندي يرى رفيقه إلا كظل باهت خلف ستار من الغبار. في العاصفة الرملية يصبح الهواء نفسه جداراً، لا تستطيع العين أن تحدد المسافة، ولا تعرف القافلة من أين تأتي الريح وإلى أين تحملها. الصوت يتغير، والصرخات تتلاشى، والخطوات تختفي تحت حركة الرمال. ربما حاول القادة جمع الرجال حول الرايات، وربما ربط بعض الجنود أنفسهم بالجمال والعربات حتى لا يضيعوا، وربما اندفع آخرون بحثاً عن مكان منخفض يحميهم من الريح. لكن عندما تغطي الرمال الأرض والسماء، لا يعود الجيش وحدة واحدة، يتحول إلى مجموعات صغيرة، ثم إلى أفراد، ثم إلى آثار متناثرة تختفي واحدة بعد أخرى. يقول هيرودوت إن الرمال دفنت الجيش، وإن الأمونيين كانوا مصدر هذه الرواية، لكنه لا يصف المشهد بوصفه شاهدا عليه، ولا يقدم قائمة بالضحايا أو موقعا محددا يمكن اختباره بسهولة. وهنا تبدأ المسافة بين الحكاية والتاريخ. قد تكون عاصفة حقيقية قد ضربت القافلة، وربما أدت إلى موت عدد كبير من الجنود وضياع الباقين، وقد يكون بعض الناجين قد حاولوا العودة، لكنهم فشلوا بسبب العطش أو فقدان الاتجاه. وقد تكون الرمال أخفت أجزاء من المعدات والجثث، لكنها لا تفسر بالضرورة اختفاء جيش كامل بكل ما يحمله من حيوانات وعربات وأسلحة. ومع ذلك فإن الرواية بقيت حية. جيش خرج من طيبة، وصل إلى واحة، ثم اختفى في الصحراء. لا نهاية عسكرية واضحة، ولا أسرى، ولا معاهدة، ولا شاهد عاد ليخبر الملك بما حدث. بعد العاصفة ربما عاد الهدوء إلى الصحراء، انخفضت الرياح، وتوقفت الرمال عن الحركة العنيفة، وظهرت الكثبان من جديد. لكن المكان الذي كان يعج بالرجال والرايات أصبح خالياً. رمح نصف مدفون هنا، قطعة جلد هناك، عجلة مكسورة، أو جرة غطاها الرمل. ثم تمر الأيام، وتتحرك الكثبان، وتغطي آثار الذين مروا من المكان. بالنسبة إلى قمبيز كانت الحملة قد اختفت. أما بالنسبة إلى هيرودوت فقد أصبحت القصة جزءاً من صورة ملك قاد حملاته بعيداً عن الحساب، ودفع رجاله إلى نهايات كارثية. لكن بعد أكثر من 2000 عام لم يعد السؤال الوحيد هو هل وقعت العاصفة؟ بل أصبح السؤال الأهم: هل كانت العاصفة هي الحقيقة كلها؟ لأن الصحراء لا تخفي الآثار فقط، أحياناً تكشف طبقاتها عن قصة مختلفة تماماً. على مدى قرون حاول الرحالة والباحثون العثور على بقايا الجيش المفقود. كانت الفكرة بسيطة ومغرية: إذا دفنت الرمال جيشاً بهذا الحجم، فلا بد أن يكون هناك مكان يحمل أسلحته وعظامه وأدواته وآثار معسكره. وفي عام 2000
نشر خبر عن فريق جيولوجي من جامعة حلوان قال إنه عثر في الصحراء الغربية على أجزاء من نسيج وقطع معدنية تشبه الأسلحة وبقايا بشرية، واعتقد أنها قد تكون مرتبطة بجيش قمبيز. انتشر الخبر بوصفه اكتشافا محتملا يحل لغزا عمره آلاف السنين، لكن التفاصيل المنشورة كانت أكثر حذرا، فقد كان الأمر بلاغا يحتاج إلى التحقق، وكانت هناك حاجة إلى بعثة أثرية تفحص الموقع وتؤرخ المواد وتربطها بسياقها التاريخي. فالعثور على قطعة معدنية في الصحراء لا يعني تلقائيا أنها تخص جيش قمبيز، قد تكون أقدم أو أحدث، وقد تكون وصلت إلى المكان مع قافلة أخرى، أو مع سكان محليين، أو مع رحالة مروا بالمنطقة في زمن مختلف. في علم الآثار لا تكفي القطعة وحدها، المهم هو مكان العثور عليها والطبقة التي كانت مدفونة فيها والعلاقة بينها وبين بقية الأدلة. قطعة واحدة قد تثير سؤالاً، لكن مجموعة أدلة متماسكة هي التي تستطيع بناء تفسير. ثم جاءت أدلة أخرى من واحة الداخلة، وتحديداً من موقع أمحيدة، فقد كشفت حفريات جامعة نيويورك عن بقايا مبنى معبد ارتبط بحاكم مصري حمل اسم بيتوباستس. وتعرض المصادر الأكاديمية وجود مقاومة مصرية للحكم الفارسي خلال الفترة التي تلت احتلال قمبيز لمصر. تطرح هذه الأدلة احتمالاً مهماً، ربما لم تكن الواحات الغربية مجرد محطة دينية بعيدة، بل كانت مركزاً لنفوذ سياسي وتمرد محلي، وربما كان هناك حاكم مصري يحاول بناء سلطة مستقلة بعيداً عن سيطرة الفرس في وادي النيل. وإذا كان هذا صحيحاً، فقد يكون قمبيز قد أرسل جيشه إلى الغرب لا لمهاجمة واحة دينية فحسب، بل لمواجهة قوة متمردة تهدد حكمه من الصحراء. هنا تظهر النظرية الثانية. بدلاً من أن يكون الجيش قد اختفى بسبب عاصفة، ربما دخل في مواجهة مع قوات بيتوباستس، وربما مني بهزيمة عسكرية. هذا هو التفسير الذي ناقشه الباحث أولاف كابر، اعتماداً على الجمع بين الأدلة الأثرية ورواية هيرودوت عن الجيش الذي لم يعد. وفق هذه الفرضية، ربما أصبحت قصة العاصفة طريقة لاحقة لتفسير الهزيمة، فالإمبراطوريات لا تحب أن تتذكر جيوشها المهزومة، والقصص التي تلقي باللوم على الطبيعة تكون أحياناً أسهل من الاعتراف بأن قوة محلية استطاعت إيقاف جيش إمبراطوري. لكن علينا أن نكون واضحين، لا توجد حتى الآن لوحة تقول إن جيش قمبيز هزم في مكان محدد، ولا يوجد سجل عسكري كامل يصف المعركة، ولا يمكن القول إن النظرية الحديثة حسمت اللغز. كل ما لدينا هو مجموعة من القرائن. لدينا رواية قديمة عن عاصفة رملية، ولدينا صحراء قاسية يمكن أن تتسبب في كارثة حقيقية، ولدينا أدلة على نشاط سياسي وتمرد في الواحات الغربية، ولدينا فرضية ترى أن الجيش ربما واجه قوة مصرية وخسر أمامها. أما رقم 50,000 جندي فهو رقم منقول عن هيرودوت وليس إحصاء أثريا مؤكدا، وموقع الاختفاء نفسه ليس محسوما بصورة نهائية. فالرواية التقليدية تربط الحملة بسيوة، بينما ناقش الباحثون مسارات ومحطات أخرى في الواحات الغربية. إذن ماذا نعرف؟ نعرف أن قمبيز سيطر على مصر في القرن السادس قبل الميلاد، ونعرف أن المصادر القديمة تحدثت عن قوة أرسلت إلى الأمونيين، وأن هذه القوة لم تعد إلى مصر بحسب الرواية التي وصلت إلى هيرودوت. ونعرف أن العاصفة الرملية جزء من رواية قديمة وليست شهادة مباشرة من شخص رأى الجيش يختفي. ونعرف أن اكتشافات الداخلة أظهرت أن الصحراء الغربية كانت جزءاً من صراع سياسي حقيقي، وليست مجرد خلفية بعيدة لحكاية أسطورية. لكننا لا نعرف على وجه اليقين كيف انتهى الجيش، لا نعرف العدد الحقيقي للجنود،
ولا نعرف هل كانت العاصفة سبب الكارثة أم غطاء لرواية هزيمة، أم أن أكثر من عامل اجتمع في النهاية نفسها: العطش والضياع والعاصفة وربما المواجهة العسكرية. وهنا تكمن قيمة القصة. ليست قيمة جيش قمبيز في أن لدينا نهاية مثيرة نكررها، بل في أن الحكاية تجبرنا على التمييز بين ما تقوله المصادر وما تسمح به الأدلة، وما نرغب نحن في تصديقه. قد يكون الجيش قد دفن تحت الرمال، وقد يكون تفرق ومات في الطريق، وقد يكون وصل إلى أرض الواحات وخاض معركة لم تسجلها الكتب كما وقعت. وربما عثر الباحثون في المستقبل على دليل يغير فهمنا كله. حتى ذلك الوقت سيظل الطريق من طيبة إلى الصحراء مفتوحا في الخيال، بينما يتوقف أثر الجيش في مكان لا نعرفه. جيش خرج بأمر ملك وحمل معه قوة إمبراطورية، ثم ترك وراءه سؤالا لا يزال حيا بعد أكثر من 2000 عام: هل ابتلعته الرمال فعلا؟ أم أن الحقيقة دفنت في مكان آخر؟ ما رأيكم؟ هل تبدو لكم رواية العاصفة الرملية أكثر احتمالا، أم أن فرضية الهزيمة أمام قوة مصرية أقرب إلى المنطق؟ اكتبوا رأيكم في التعليقات. وإذا أعجبكم هذا النوع من الحكايات التاريخية، اشتركوا في قناة أصل الحكاية الوثائقية وفعلوا التنبيهات لنواصل البحث عن القصص التي أخفاها الزمن، ونفصل دائما بين الأسطورة والدليل. وأصل الحكاية.